ايه يا كرم؟ عاش من شافك. هي السياسه واخداك انت رخر ولا ايه؟ مين اللي كان معاكي بره ده؟ انت بتغير يا حبيبي؟ بقول لك مين اللي كنت معاه ده؟ نعم يا سي رمزي، بقى تغيب غيبتك وتيجي بغيبتك؟ لا يا حبيبي، انا مش ناقصاك وحياة ابوك. انت مش قلت انك بتحبينا يا بت؟ اسمع يا روح ماما، انا مش بتاعت حب، الدنيا علمتني ان الحب مش في القلب، الحب دلوقتي في الجيب. بتحبني يا روح بابا؟ اصرف عليا، مش كل مره تجيلي ايد ورا وايد قدام. انت عمرك ما حبيتها يا نوما؟ امال ايه اللي وصلني للهباب اللي انا فيه ده؟ المنيل جوزي كان بيحبني وكنت بحبه، ده كان عنده قهوه بتجيب الشاي الفلاني، ساب كل ده وقعد جنبي طول النهار يحشش وطول الليل يحب فيا لغايه ما بعنا اللي ورانا واللي قدامنا. واديني قدامك اهو،